Salam alaikum, bonsoir tout le monde. J'espère que vous allez bien. De ma part, je vais très bien, alhamdoulilah. Alors, faire la vidéo, je vais la dédier l'espace Campus France ديال Pastel. Comme toujours, je reçois beaucoup de questions وهاد اللحظة هادي بزاف ديال الناس اللي كنشوفهم دايخين ما كيعرفوش كيفاش يستعملوا لا بلاتفورم. كيفاش يسكانيو وكيفاش يديروا دونك هنا جي essayé de faire une vidéo dédiée لهاد لي بيرسون بون وحتى لي اوتر بيرسون اللي بغاو يعرفوا ويشوفوا سي با غاف. بريفمون غادي نهضر على لا بروسيدور هنا لا بلاتفورم كيفاش تدخلوا ليها، كيفاش تصاوبوا اللعيبات ديالكم زعما لو دوسيي كيفاش تمونطيوه مزيان et tout. Donc en gros نجينا كتكتب نورمالمون لو سيت هو هذا pastel.diplomatie.gouv.fr /études en France الكمالة. alors tu tapes ok. دونك هنا كتخرج في هاد لا بلاتفورم هادي. دونك هنا هي فين كيتفهم études en France سي هنا في هاد البلاتفورم فين كيتفهم. ماشي الناس كيمشيو لكامبيس فرانس سي ديال كامبيس فرانس اي تو نو. البلاصه البلاتفورم اللي كيدفعوا فيها الفيزا سي سيت بلاتفورم سيلا هادي ايتود اون فرانس باستيل. دونك كتجيو نورمالمون الناس اللي ما عندهمش كونط. انا عندي كونط نورمالمون. ما عندكش كونط كتجي كدير جو مانسكري نورمالمون. الوغ انا هنا نورمالمون j'ai déjà un compte qui dit vous êtes déjà authentifié en tant que Sohaili Mli. Normalement هنا كتكري كدير un nouveau dossier. دونك كتجي كتدخل لي زانفورماسيون ديالك وهذا. ابخي كيوصلك واحد لو ميساج في الميل ديالك باش كتكونفيرمي والمود باس بروفيزوار. وابخي كتدخل ملي كيوصلك داكشي في الميل كترجع لهاد لا بلاتفورم هادي. الوغ بلاتي سمحولي كترجع لهاد لا بلاتفورم هادي وكتدخل ليدونتيفيو المود باس ديالك بروفيزوار وكدير كونيكسيون. ابخي كتبدل المود باس ديالك كيولي عندك المود باس بوغ توجور. بون ملي كتكونيكطاو في هاد لا بلاتفورم هادي كتخرجوا هنايا في هاد الانترفاس هذا. الوغ في هاد الانترفاس هنا نورمالمون كتخرجوا في اكوي بحال هكا. الوغ جو في مي ريكونيكتي sohail.imni @s.net.ma mot passe. الوغ لا كتكونيكطاو كتخرجوا في هاد البلاتفورم هادي. الوغ انا ديجا عندي الدوسيي ديال داك العام باقي مسجل هنا. دونك سي نورمال خرجت لي بيمون انغيستري. باقي عندي لي زانفورماسيون ديال داك العام هادي ديال الفيزا كنت على حساب لاكسبتاسيون داكشي. المهم كتخرجوا في هاد البلاتفورم هادي الانترفاس كتجيو لهنايا جو سوي كونديد كتخرجوا هنا. الوغ هنا فين كتحطوا الدوسي ديالكم عندكم 3 روبريك. بروميير روبريك فيها الدوسي ديالكم فيها جو سيزي مي انفورماسيون بيرسونيل جو رومبلي مون باني دو فورماسيون. دونك هنا فين كيدير باني دو فورماسيون و جو سومي مون دوسيي ا ليسباس كومبيس فرانس. دونك هنا في ليطاب ديال لا سوميسيون حتى كتكملوا هاد لي دو ايتاب. ابري هاد ليطاب ديال لا فيريفيكاسيون دو دوسيي كوم كوا الدوسيي خصو يتفيريفا. هنايا عندكم لي ستابليسمون كي اكزامين لي كانديداتور. فوالا دونك نبداو بالمرحله الاولى جو سيزي مي انفورماسيون بيرسونيل. دونك كتدخلوا عندكم عاوتاني 3 روبريك ما سيتوياسيون بيرسونيل مون باركور اي ديبلوم مي كومبيتونس لينغويستيك. دونك كتدخلوا لهنا كيطلعوا لكم لي زانفورماسيون ديالكم. نورمال كتدخلوا التصويره ديالكم هنا. انا عندي ديجا داخله. دونك هنا لي زانفورماسيون كونتاكت ليدونتيفيون كومبيس فرانس اللي تابعين لي انا كنت تابع ديال غابه. ابري هنا لي زانفورماسيون ديالكم. دونك فوالا هنا بالنسبه للابورس
كديروا كتخليوها خاويه ما كتعمروهاش. بون ابا الا كان شي كا بارتيكولير هنا اللي مهمه مون باركور اي مي ديبلوم. هنا كتحطوا لي الباركور ديالكم كامل، كيبدا من الباك. انا كنت درت من بروميير اني باك من السانكيام سيتي اون 2014. دونك درت من بروميير اني باك سيونس اكسبيريمونطال فوالا، وبقيت طالع الباك كان فيه السيزيام والباك بطبيعة الحال، وبديت باك بلس 1 ابخي ستاج ابخي باك بلس 2 ابخي كان عندي ان ديبلوم دوب 2017 البي ام سي، كان عندي ان اوتر ستاج ابخي باك بلس 3 ابخي لو ديبلوم ديال ليسونس بروفيسيونيل عاوتاني ستاج فان ديتود سيتي دون لا ميم اني. lettre de recommandation كانت عندي une autre activité au sein d'un centre d'appel. Après j'ai fait ma première année في الماستر في السويسي. après هنا درت une lettre de motivation je l'ai scanné، هي اللي حطيت لكم في الفيديو اللي فات ديال لا lettre de motivation، هي اللي درت هنايا هي اللي سكانيت. انا جافي كريي اون روبريك وسميتها اوتر اكتيفيتي lettre de motivation فوالا، حطيتها وسكانيتها. دونك هنايا كتجيو كتحطوا السي في ديالكم. نورمالمون ما خصش تفوت 300 كيلو اوكتي، كتحطوه سوا جي بي جي سوا بي دي اف، يعني اللي هما دايرين لكم هنايا بي دي اف بي ان جي ولا جي بي جي، دونك خص غير ما يديباسيش هاد الفورما هذا. وهنا كتحطوا الكورسوس ديالكم كيف قلت لكم. هو فاش تبغيو النصيحه فاش تبغيو تحطوا الكورسوس ديالكم حاولوا تورغانيزيو داكشي، جونغ ديروا كل عام بوحدو. مع كاينين شي ناس ما ملي كيجيو يكريو الدوسي ديالهم مثلا كتكون عنده باك بلس 2 كيجي كيكري ديريكت واحد لانين سميتها باك بلس 2 وكيخشي فيها حتى لي نوت ديال باك بلس 1، فهمتوا؟ الوغ هنا القضيه كتجي شويه صعيبه وداكشي ما كيكونش اورغانيزي، وهذاك اللي كيجي تريت الدوسي كيلقى داكشي شويه صعيب. دونك من الاحسن حاولوا ديروا كل عام بوحدو. بحال انا دابا هنا درت لي السانكيام بوحدو، الباك بوحدو، بروميير اني ديال الباك بوحدها، ابخي ستاج. حاولوا اورغانيزيو داكشي كل حاجه بوقتها. ابخي باش حتى داك اللي كيتريتي الدوسيي كيكون عنده ان انشينمون لوجيك كيمشي معاك. باك بلس 1 شنو درتي لي ريليفي ديالو فوالا. هنايا عندي الاس 1 و اس 2. ابخي j'ai fait un stage après bac plus 2, donc j'ai scanné les relevés ديال S3 S4. après diplôme ديال DUP je l'ai scanné ici. après stage justificatif ديالو هنا. après bac plus 3 هنا درت ال S5 و S6 فوالا. خصكم تحترموا هاد 300 كيلو اوكتي. دونك حاولوا ديروا كل عام بوحدو باش حتى نتوما ملي تجيو تراجعوا يبان لكم لونشينمون لوجيك. هنايا عاوتاني ليسونس ديبلوم فوالا، انا درت لاتيستاسيون دو ريوسيت و ديبلوم. ابخي ستاج فين ديتود سيتي دون لا ميم اني. بون lettre de recommandation كانوا عندي 3 lettres de recommandation. ça c'est juste une suite 1 2 و suite ديالها و 3. donc j'avais mis 3 lettres de recommandation كيعاونوا lettres de recommandation كيعاونوا في الدوسي ديالكم. après هنايا درت ان travail au sein d'un centre d'appel. donc درت الجيستيفيكاتيف ديالو نوفو دوكمون ما نسميتوش. après première année master marketing stratégique ou management commercial voilà, donc c'était ma première année de master. j'ai fait S1 ou S2 où j'avais ajouté quelques documents هنايا ما كانش عندي فين نزيدهم ما كنت سميت الدوسي ديالي، وكانت عندي غير هاد لا روبريك الفوقانيه ديال 2019 اللي عندي الحق نموديفيها. سو كيفاش زدت فيهم شي لعيبات، زدت اتستاسيون دو سكولاريتي وزدت واحد لي ليتر دو ريكومونداسيون. بون هادو حتى على الاخر تقريبا. وابخي درت لا ليتر دو موتيفاسيون كنت زدتها هنايا. جافي مي انايا هنايا دو ليتر دو موتيفاسيون، كنت درت وحده بالفرنسي وحده بالانجلي. Voilà, c'était une lettre de motivation en français ou une lettre de motivation en anglais. pour la lettre de motivation كيف قلت لكم راه هي اللي درتها في الجروب اللي فات، في يا ربي سمحوا لي في الفيديو اللي فات. الناس اللي ما شافوهاش يمشيو فيزيونيو داك الفيديو راه حطيتها في يوتيوب.
كان فيها لا لتر دو موتيفاسيون كنشرح فيها كيفاش